السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ غايه لاباس الحمد لله. اذا غير درت لاصوب تاع الخضر. رانا فطرت انا والزوج تاعي، راني عاده في الطابله، قلت له جيب لي نخدم دروك هذيك هذاك الاخر العص لا سوليسيون العصير تاع كي اسمه، والمحلول نتاع اللبت حكيته زوج لبتات. انا ما عنديش هذاك المكور كما يقولوا، درت غير هذه غسلتهم وحكيتهم، درت زوج ليا والزوج تاعي حتى هو قال لي ديريه. اذا حكيته بالغاباز، غابيته كما يقولوا، زوج كبار لفتات كبار شوفوا. ودرت الحسل الحره، درت الحسل الحره، ها وينات، ها هو الحسل عندي، درت هكا شويه، درت زوج معالق تالي كل لفته درت لها معلقه او ملعقه تاع الحسل الحره. فوالا وراني ندير فيه ندخل فيه. شوفوا طلق كي كان هكاك غير محكوك، ما كانش طالق الماء نتاعه. شوف العصير خرج. خفت لا نمشي نرقد وما نديرش، والله راني عاده نفطرو. ايوا قلت له روح جيب لي اللفت، مشى شرا لي اللفت وجا قال لي ديريه، هو بروحه قال لي ديري زوج، قال لي ديريه. قلت له نديروه ضربك باش يقعد من لليل يطلق هذاك كاع داك الماء يطلقه. بغيتو تاكلوا هذا بيه هذا تاع هذا اللب، بغيتو تاكلوه كلوه، ما بغيتوش صبوه وشربوا داك الماء تاعه. انا ما غاديش نديره ضربك باسكو اني ماشي نصلي الظهر. ايا ونمشي ننفطح. ما قديتش والله، ما قديت، راني عيان. شتو نزلت البرد، شتا دي الجسم متكسره، ومن بعد شتا نزيد له. غير ما بغيت، غير كي قلت لكم غادي ندير هذاك اللفت، ما بغيتش نفوته لكم، نفوته هكا يعني بلا ما نطبقه في القناه. نزيد لها هي غير ليمه صغيره نعصرها هنايا معاه، يعني تزيد الفايده. وشتو الليمه مليح للبرد ومليح للجسم، مليح للأكسدة، ضد الأكسدة والميكروبات إلى غير ذلك. يعني الليمون ولا السيترون ولا الحامض عنده فوائد كثيرة. شتو ربي والله العظيم عطانا فوائد وحنايا ما نعرفوا والو، اللي نطبقوه يعني اللي نجهلوه أكثر من اللي نعرفوه. سبحان الله، كل شيء خلق الله سبحانه وتعالى له فائدة. إذا راك تشوفوا الماء، هو العصير تاع غير درت له زوج. انا علاه درت زوج تاع المعالق كيما هكا صغار تاع الحسل، لخاطرش اللفت كبير، جوج لفتات كبار. اذا غادي نعصر الليم ومن بعد نرجع لكم. اذا راكم تشوفوا هاني عصرت الليم، زادت يعني زاد نحل هذاك اللفت هذاك. اذا غادي نغطيه ونخليه منا يعني حتى لليل. يعني كي نبغي ندخل لفراشي لليل، هو اصلا يقعد يعني 3 سوايع 4 سوايع، وديروا هذاك المحلول اللي تحصلوا عليه، يا تعصروا يا تصفوه تاني تاكلوه هكا بيه بن هذا اللب تاع اللفت، يعني مليح تاني. ولا اللي ما عندهش الحسن الحره يدير السكر على حسب لفته مغروف تاع السكر، على حسب الحلاوه واللي قد الحلاوه. وزوج لفتات مثلا كبار شويه، انا درت زوج معالق تاع الحسن الحره كانت عندي، وزدت الليم ليمه صغيره عصرتها ونخليه تتفاعل، كل هذه المواد تتفاعل مع بعضها بعض. كي نبغي نمشي للفراش، يعني نأوي للفراش تاعي في الليل، نديرها هكا باش ما نخرجش، ما نخرجش. هذه هي. اذا نتمنى ان شاء الله تكونوا خذيتوا كاع يعني طريقه سهله. حكيت اللفت يعني، وعاودت زدت لها العسل وخلطتها مليح، عاودت عصرت الليم ليمه صغيره، وعاودت وليت خلطته مليح. وراني غادي نخليه يرتاح حتى لليل، من راها 1:30 انا حتى لليل، يعني 8 حتى نصلي العشاء ونديرها. معليش، هو لو كان ديرها في الليل والصباح ديره تاكل تشرب داك المحلول تاعه مليح. ولا اللي ما عندهش الوقت يدير 3 سوايع 4 سوايع في كيوي الفراش تاعه في الليل ياخذها. وان شاء الله تفيدنا هذا الطريقه ولا هذا الوصفه ان شاء الله. هي مليح، ما ديرهاش غير نهار، ديرها 2 3 تبان النتيجه. اذا هما يقولوا باللي يعني من المره الاولى
بدات تخفف هذيك الكحه وهذيك هذيك الكحه خاصه السعال هذاك. اذا نتمنى ان شاء الله هذا الوصفه تعجبكم، جربوها ما خسرتوا والو، اللبت مليح اللي ما مليح الحسن مليح. اذا تبقاو على خير اخوتي. راني عيانه والله، غير راني تعبانه. لو كان ما درتهاش دروك غادي ما نديرهاش، لو كان نطلع ونأوي الفراش تاعي، راني راكم عارفين البرد كيش يدير يكسر. الله يجيب بالخير وخلاص. درت السيرو البارح، درت لي كومبريمي سا لا ريان دوني، درت يعني عركت ونط ندير الغدا وراني باغي نلم ونمشي نصلي ونبطح. اذا تبقاو على خير. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هذه